السلام عليكم المشاهدين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. هنايا خوتي كيف ما كتشوفوا دابا نهار الجمعة كنت كندير كسكسو، ماشي هاد الجمعة، هذه الجمعة اللي كانت فيها العطلة اللي عطاو ديك السيمانة للدراري. كنت هنا عند الوالدة ديالتي. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كنديروا كسكسو. يا اختي شوفوا ليا الكسكسو ديال الحمامر، ماشي ديال السميده ديال السوق ديال الحانوت ولا لا، هادي راه هادو راه الحمامر ديال الزرع ديال الوالدة ديالتي مسكينه. ها نتوما شوفوا ليا ما شاء الله شو كي كنديروا الكسكسو ديالنا. ها نتوما كنفتلوه بحال هكا، ممنوع ديري، ممنوع زعما دوزيه في داك الغربال ولا لا، صافي كتلوي غير واحد شوية صافي كتجمعيه وكترميه كديريه فوق الكسكاس ومن بعد كيتفور. شوفوا الطريقة ديالتنا بحال هكا كنديروا شوية ديال الدقيق معاه باش يتجمع لينا. ايوا ها نتوما شوفوا الطريقة ديالتنا، كنتمنى تعجبكم. وش غنقول لكم الصراحة، جا واحد الكسكسو يا لالا، واحد الكسكسو ما شاء الله. داك الكسكسو جا داك الكسكسو واعر، درنا فيه الفول، ما كايناش القرعة، راه كسكسو غير شوية ديال الحيمه ديال الدجاج وشوية ديال الفول الكارم وشوية ديال داك اللي كنديرو به البصاره، هذاك هو اللي كنديرو حنا في كسكسو. ودرنا شوية ديال الخيزو الخضيره مخلطه وصافي، وجا الصراحة واعر والله الا جا خاطر. كون شفتو كي كتعطي واحد الريحة باش عييتكم، واحد الريحة راه ما نقدرش نوصف لكم ديك الريحة قداش كتحمق والله. ايوا هادشي هو اللي كاين اخوتي، وخليكم معايا باش تشوفوا النهاية ديال الكسكسو ديالتنا، وكنتمنى يعجبكم هادشي كاع اللي تنوريكم اخوتي العزاز. يلا خليكم معايا حتى الاخر. هانتوما هنايا بعد ما طاب، بعد ما كملناه وصافي وكلينا، عاد بديت كنسجل لكم، عاد بديت كندوي لكم في الفيديو، حيتاش راكم عارفين مع الغوات ديال الدراري الصغار ما غاديش تسمعوا داكشي اللي كنقول. صافي منين مونطيت الفيديو قلت نقطع الصوت تنعاود لهم الصوت ديالي اخر باش يجي ديك الفيديو زوين. يا خوتي شوفوا ليا ما شاء الله والله الا جا واحد الكسكسو يا سلام، جا واعر. كنتمنى تكتبوا لي شي تعليق زوين، تقولوا لي كيف جاتكم هاد الكسعه هادي، واش زوينة ولا لا، وكي جاكم الكسكسو ديالنا على حقه وطريقه داكشي. والخضره راه غير شوي من هكا شوي من هكا، ما كاينه لا قرعه لا بقعة، كاين غير اللحم وبطاطا وخيزو كل حاجة درنا منها شوي شوي باش يجي داكشي زوين. وجا الصراحة واحد الكسكسو واعر، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. ما تنساوش تكتبوا لي شي تعليق زوين الا عجبكم، كتبوا لي التعليق، ما عجبكمش الدنيا هانيه، بالعكس انا كتفرحوني بتعليقاتكم. سوا الا ما عجبتكمش هاد الحاجة قولوا لي لا ما عجبتنيش، الدنيا هانيه والله الا الدنيا هانيه. انا عندي الصراحة انا كنبغي ندير لكم شي حاجة اللي تكون زوينة واللي تعجبكم، وهذا الشيء هو اللي كاين. وتهلاو لي في ريوسكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. يلا ما تنساوش ديروا لي اشتراك و like في القناة فضلا وليس امرا.